السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اليوم الإخوان غادي نكملوا على سلسلة ديال الدروس ديال الأسيت كومونيكاسيون. الحصة اللي فاتت شفنا كيفاش نستعملوا الاو تي 200، كيفاش نترانسفيرو لي دوني ونستقبلوا لي دوني منه. وهاد الحصة إن شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نستعملوا الأوتومات أخرى، ولكن تكون اسكلاف، ولكن يكون فيها ان اوترو سي بي ديال البروفيبوس. دونك بجوج ديال لوطومات ميتر تكون فيها السي بي، ولوطومات اسكلاف تكون فيها السي بي حتى هي. دونك كاينه طريقه باش دير الميثود ديال باش تبادل لي زانفورماسيون بيناتهم، بحال هذا الشكل هذا دابا ديال هاد لوطومات هادي. هنايا فيها هو السي بي يو، وهنايا الانترفاس موديول، هذا الكوبلور كيتسمى الكوبلور. هنايا كيكون كمثال بالنسبه للساند والريسيف ديال لي دوني. هذا ان شاء الله الى كتاب غادي نشوف واحد الحصه عليه. هذا هو السي بي ديال البروفيبوس ديالنا، عاد لي موديول دونطري سورتي. دونك هذا هو السي بي ديال البروفيبوس ديالنا. كما كتشوفوا هنايا عاطي الاس اف وعاطي ستوب. دونك واخا الكوميتاتور مودرن السي بي اون مود ستوب. دونك يعني كاينه شي ايرور، ولكن ايرور في الهاردوير ولا في السوفتوير، ماشي في البيس، ماشي في البروفيبوس. حيت كون كانت في البروفيبوس غتعطيك هنايا الليد ديال البيس فايل حتى هي شاعله. دونك ما شعلاش. كما شرنا هنايا لاليمونطاسيون الميزالاتير. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لا كونفيغوراسيون ماتيريال، يعني الكابل الطون كابلاج وهكا. دونك نبداو على بركه الله. اللي كاين من هنا هو بارتي لوجيسيال. دونك نبداو على بركه الله. غادي ندير نوفيل ستاسيون اس 300، غنسميها كمثال سليف، وغندخل ليها الهاردوير كونفيغوراسيون ديالها. دونك كما العاده بروفيل سيبور سي بي يو، قلنا غنختاروا شي سي بي يو ما فيهاش البروفيبوس باغ ديفو. دونك غادي نمشي للسي بي ديال البروفيبوس. غنخدم بالسي بي اللي خدمنا به هذيك المره، الفيرسيون 6. دونك الفيرسيون 6 اوكي، بروفيبوس اوكي. دونك هنايا كمثال غادي ندير لونطري اللي لي زونطري اللي كاينين في المتر يوليو دي سورتي اللي في لاسكلاف. دونك كمثال، دونك غادي نمشي لي سورتي هنايا الاس ام موديول، غنمشي للديجيتال اوتبوت، وغادي نمشي كمثال هذا ديال 16. دونك هنايا 16 سورتي، وغندير كومبيلي هادشي. دونك قبل خاصني نمشي نكونفيغوري السي بي ديالي. دونك باش نكونفيغوري كاسكلاف خاصني نعقل على لادريس دو ديبي. دونك لادريس دو ديبي حتى هي 256. دونك غادي نمشي لمود دو فونكسيونمون نديرو اسكلاف. دونك هنايا قالك خاص ضروري تستعمل الاس اف سي. دونك نقول ليه اوكي، ما عندي حتى مشكل. وغادي نمشي لادريساج كمثال هنايا لا فالور باغ ديفو، يعني ما عندي مناش نخاف من الشوفوشمون ديال لي دوني ولا شي حاجه. ندير انغيستري اي كومبيلي. دونك انا ساليت دابا لا كونفيغوراسيون ديال لاسكلاف. غادي نمشي دابا لا كونفيغوراسيون ديال المتر باش نحط هذا. دونك حنايا المتر ديالنا يا دا كونفيغوريناه مع ان نوت 200. غادي نكونفيغوريو دابا حتى لوطومات الاخرى سليف. دونك غادي نمشيو للستاسيون ديجا كونفيغوري، غادي نمشيو لو سي بي ديالنا ديال بروفيبوس، وغادي نمشيو للفيرسيون ديالنا بالضبط. دونك هي الفيرسيون 6، وغنحطو هنايا كاسكلاف. دونك غادي يعطيني لا ستاسيون ديالي هي سليف بحال هكا. غندير كوبلي وغندير اوكي. دونك انا دابا كوبليت لوطومات ديالي، ولكن غيبقى عندي واحد المشكل. دونك المشكل هو انه ما عارفش شحال ديال الترونسفير ديال لي دوني اللي غادي ندير. دونك باش نقول لي انا شحال ديال الترونسفير ديال لي دوني، غادي نمشي نيت لهاد الفيرسيون 6 نحلها. هنايا كاينين بزاف ديال الانواع، هنايا ديال الانواع ديال لي دوني اللي بغيت ندير انا الترونسفير ديالهم. دونك بحال دابا هنايا نوكتي اونتريتور هنايا مو ديال اونتري انالوجيك سورتي تور وسورتي انالوجيك. دونك كما كتشوفوا هنايا عندي بزاف ديال الحوايج هنايا اللي ممكن انني ندير ترانسميسيون ديال لي دوني ديالهم. دونك انا شنو غادي ندير؟ كما قلنا حنايا لونطري لي زونطري ديال لوطومات المتر ديالنا غادي يوليو هما دي سورتي ديال هذا. دونك غناخذ كمثال انا غير لونطري. عندي هنايا جوج ديال لي زوكتي، جوج ديال لي بايت. دونك غادي نمشي ناخذ هنا جوج ديال لي بايت اللي غادي ندير بهم ترانسفير ديالهم، يعني غادي يخرجوا ليا من هنا، غادي نستقبلهم انا هنايا. دونك غادي يكونوا دي زونطري ديالي. دونك لادريساج ديالو كما كتشوفوا هنايا 4. جوج ديال لي، سمحوا لي اختاري جوج ديال لي مو، خاصني نختار جوج ديال لي زوكتي.
جوج ديال لي زوكتي اونطري. دونك هنايا غادي نمسح هادي. دونك هنايا هو الاو بي 4 والاو بي 5. دونك هما اللي غندير بهم انا ترانسميسيون ديال لي دوني ديالي. دونك غندير كومبيلي، ما خاصو يعطيني حتى شي مشكل، خاصو يعطيني كلشي امبيكابل. دونك كيما كتشوفوا هنايا ما عطيني حتى شي ايرور ما حتى حاجه، البروجي ديالي امبيكابل. دونك دابا خاصني بارتي بروغراماسيون. غنمشيو للسكلاف ديالنا، غادي نديرو ليه ساند، يعني غادي يصيفط لي دوني. دونك هنايا غادي نمشيو للبيان ديالي، نحلو لوبيان، غادي نديرو ساند، ولكن فين غنديرو لداك الاي بي 4 والاي بي 5 اللي درنا. دونك هو اللي غادي نتحكمو حنا في الساند ديالو. دونك هنايا ديال او تي 200 كمثال، هنايا غادي تكتب تيتر كمثال ريسيف او تي 200. هنا ديماراج او تي 200، هنايا ساند او تي 200. دونك بحال هكا. دونك ودابا غادي نديرو الساند ديال لاسكلاف ديالنا. دونك غادي نديرو ساند سليف. دونك اول حاجه غادي نديرو الموف دونك غادي نديرو الموف ديال لي زونطري، موف اونطري. غادي نديرو الموف ديال لي زونطري ديالنا. دونك ترانسفير، دونك غادي نديرو ترانسفير ديال لي زونطري ديالنا اللي كاينين عندنا حنا في لوطومات متر. غادي نمشيو للهاردوير كونفيغوراسيون ديالها باش نشوفوا لادريساج ديال لي متر وليسكلاف. دونك المتر لادريساج ديال لي زونطري سورتي ديالنا. دونك لونطري عندي هو الاو بي 4 والاو بي 5. دونك هي الاو بي 4 والاو بي 5. غادي نمشي لهنايا، غادي ندير الاو بي 4، غندير لهم الموف الام بي كمثال الام بي 20. وهنايا الاو بي 5 غندير ليه كمثال الموف الام بي 21. دونك هنايا درت الموف. دابا غادي ندير ساند ديال لي دوني. دونك غادي ندير ساند ديال ليسكلاف، وغادي نمشي غادي ناخذ البلوك ديال الساند ديالي. دونك لف سي 1 ماشي ستوندار ليبريري كوميونيكيشن بلوك. غنمشي سمحوا لي سي بي نت سي بي 300، وغادي نمشي لهنايا دي بي ساند ديالي باش نصيفط لي دوني. دونك هنايا قال لك وي دواتيل اتر اكرازي، غنقول ليه نو. دونك غيخليهم ليا. دونك هنايا غادي ندير لادريس ديال السي بي ديالي. لادريس ديال السي بي كما شفنا الحصه اللي فاتت هي 100. هنايا الساند شحال باغي نصيفط، غادي ندير ان بوينتور اللي غادي يصيفط ليا بي. غندير دياز، غندير من الام 20.0 البايت. شحال من بايت غادي نصيفط؟ غنصيفط جوج ديال لي زوكتي. دونك غادي نصيفط الام بي 20 والام بي 21. دونك هي لي زونطري ديالي بجوج، الاو بي 4 والاو بي 5. دونك هنايا غادي ندير الام 103 104. دونك غادي نمشي نكمل عليهم هنايا الام 105 والام 106. دونك هنايا الام دبليو 104 104 و 105. دونك ام دبليو 106. دونك غير لادريساج باش ما نزل تا ادريس، ندير لي اونغيستري البلوك ديالي. دونك اشنو غادي يدير لي المتر هنايا غادي يدخلو دي زونطري. ليطا ديال لونطري ديالي الاو بي 4 والاو بي 5 غتمشي للموف الام بي 20 والام بي 21. الام بي 20 والام بي 21 غادي يصيفطهم ليا الدي بي ساند ديالي لاسكلاف ديالي. دونك دابا بقى ليا البروغرام ديال لاسكلاف. دونك غادي نمشي للاسكلاف ديالي، غنمشي للبروغرام وغندير الريسيف ديالي. دونك الريسيف غادي ندير الريسيف ديالي. دونك غادي نمشي للدي بي ريسيف. دونك هنايا غندخلو البروغرام ديال الريسيف. دونك باش نستقبلو لي دوني اللي غيصيفط لينا لو متر. دونك هاد لو متر هذا غادي يصيفط لينا هاد لي دوني هادو جوج ديال لي بايت الام بي 20 والام بي 21 غادي يستقبلوهم هنايا. دونك غادي نديرو نفس لادريس حيت عندنا نفس لادريس نيت في السي بي الثاني. الريسيف غادي نديرو الريسيف غادي يكون في دوك لي زوكتيل اللي كونفيغورينا. دونك هي الاو بي 4 والاو بي 5. دونك غادي نديرو بي بوينتور ديالنا الاو 4
بوان زيرو شحال من بايت، جوج ديال لي بايت. دونك غادي يستقبل في الاو بي 4 والاو بي 5. دونك هنايا غادي يكون لادريساج ديال ام 0.0 كمثال، هنايا الام 0.1، هنا الام الاوت بالوورد دونك ام دبليو 1، وهنايا الام دبليو الام بي 3. دونك هنايا ملي استقبلنا الاو بي 4 والاو بي 5 خاصنا نديرو لهم الموف. دونك استقبلناهم خاصنا نديرو لهم الموف لي سورتي ديالنا. دونك لي سورتي ديالنا دونك هنايا غادي يكون بلاتي اسمحوا لي غادي ندير ان اوتر موف. هنايا الاو بي 4 ملي غادي نستقبل الاو بي 4 غادي نحطوه في الاب بي. عندي الاب بي هنايا شحال اب بي 4 نيت. دونك هنايا لادريس لا اب بي 4. دونك غادي نمشي نستقبلو في الاب بي 4. وهنايا الاو بي 5 غادي نحطو في الاب بي 5. دونك بحال هكا غادي نتعامل مع البروغرام ديالي. دونك غادي يصيفط ليا لو ماتر، غادي يصيفط ليا لي دوني. هنايا صيفط الاو تي 200 في الحصه اللي فاتت، صيفط الاو تي 200 الام بي 10 والام بي 11 صيفطهم. دونك لي زونطري تحطوا في هاد الام بي 10 والام بي 11 وصيفطهم الاو تي 200 باغ ديفو. دونك كيستقبلوا الاو تي 200 باغ ديفو. دابا غادي يحط نفس لي فاريابل، نفس لي كارت دونطري، نفس لي كارت دونطري او بي 4 والاو بي 5 يحطهم في الام بي 20 والام بي 21 هما اللي غادي يصيفط لينا في هاد دي بي ساند. دونك غادي يمشيو غادي يستقبلهم ليا لاسكلاف ديالي. دونك السليف ديالي غادي يستقبلهم في هاد لاكارت هادي. دونك هنايا لاكارت غادي يستقبل الاو بي 4 والاو بي 5 جوج ديال لي بايت، حيت قلنا لي حنايا في الهاردوير كونفيغوراسيون يعني غادي دار لي الشونج ديال 2 زوكتي. هنايا الريسيف. دونك هنايا اون فوا غادي يدير الريسيف ديال هاد الاو بي 4 والاو بي 5 غادي يحطهم ليا نفس لي كاركتيرستيك ديالهم، نفس لا فالور غادي يحطها في لي سورتي. دونك هكا غادي نتمكن انني ندير لي شونج ديال لي دوني فيا هاد بجوج فيهم ان سي بي. دونك هذا هو البروغرام ديالنا. دونك شفنا كيفاش نديرو ماتر و اسكلاف. كما كتشوفوا هنايا عندنا اسكلاف او تي 200 و اون اوتر اوتومات. دونك اون اوتر اوتومات بجوجهم نفس الاسكلاف ديال نفس المتر. دونك دي اسكلاف ديال نفس المتر ديالنا هنايا. الى ذلكم الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.